مرحبا وألف مرحبا بمشاهدي قناة أم هشام الأوفياء للإعلانات العقارية بمدينة سلا والرباط والنواحي. رجعنا من جديد مع الجديد وبعرض عقاري جديد اللي هو شقة معروضة للبيع محفظة، جات في مدينة سلا الضحى ديال أبواب سلا، جات في الطابق الثالث، فيها جوج ديال الواجهات وكتكون لينا من جوج ديال الغرف، صالون، مطبخ وكذلك دوش ومرحاض، أعزكم الله وأكرمكم دائما. كما كتشوفوا معايا في الفيديو شقة مضوية مهوية مشمسة، جات في الطابق الثالث تنأكد عليها. كذلك الثمن ديالها جد مناسب واللي هو 29.5 مليون، غير قابلة للتفاوض. شقة محفظة، ثمن جد ممتاز. اللي عجبته هاد الشقة ما عليه إلا يتواصل معنا مباشرة عبر الرقم اللي غنخليه لكم في صندوق الوصف، وما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد. و bye bye.